موضوع الحلقة كتير مهم عن تناول الطعام بالمطاعم. رح نعمل اليوم برغل ببندورة، ورح تتعلموا كيف تعملوا تشيز كيك. Voilà. وافتح كتاب مونيك لأنه ب5 دقايق بتخلص الطبخة، عن جد سريع. صحي وسريع، الجمعة ستة إلى عشرة المساء على الجديد.